شو يا عم رضوان، احنا نحبوك، احنا كبرنا معاك، احنا عشنا معك طفولتنا، احنا معناتها حبيناك ومازلنا نحبوك اليومنا هذا. اما تجي تقول امين كارا يعمل في حاجات سطحية، هذه مش خايبة من عندك، لازمك تصلحها وتعتذر منه. هذه un، deux، انا حبيت نعمل زوز. الرد الثاني على ثامر عبد الجواد و كي قال كي نشوف لطفي لعبة نوفل الورتاني في التلفزيون نبدل. يا سي ثامر، انت ما يعرفك حد، انت نوفل الورتاني معروف اكثر منك. نوفل الورتاني معروف حضوريا واعلاميا، ومعناتها هو في كل تلفز معروف، في كل راديو معروف، معناتها وعنده برامج عديدة إذاعية وتلفزية. انت donc ما تنجمش تقزم معناتها نوفل الورداني. نوفل الورداني خير منك، نوفل الورداني أحسن منك، نوفل الورداني أثقف منك ب5000 مرة. donc معناتها ما عادش تقول الكلام على نوفل الورداني كيك نبهت عليك. نوفل الورداني وهادي زعيم خير منك ب5000 ألف مرة، وما عادش تتقبح العباد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.